الديك في حارة نديك، في حارة نديك سادي سفاح ينتف ريج دجاج الحارة كل صباح، ينقرهن يطاردهن يضاجعهن ويهجرهن ولا يتذكر أسماء السيصان. في حارة نديك يصرخ عند الفجر كشمشون جبار، يطلق لحيته الحمراء ويقمعنا ليلا ونهار، يخطب فينا ينشد فينا يزني فينا، فهو الواحد وهو الخالد وهو المقتدر الجبار. في حارتنا ثمة ديك عدواني فاشستي نازي الأفكار، سرق السلطة بالدبابة ألقى القبض على الحرية والأحرار، ألغى وطنا ألغى شعبا ألغى لغة ألغى أحداث التاريخ وألغى ميلاد الأطفال وألغى أسماء الأزهار. في حارة نديك، في حارة نديك يلبس في العيد القومي لباس الجنرالات، يأكل جنسا يشرب جنسا يسكر جنسا، يركب سفنا من أجساد يهزم جيشا من حلمات. في حارة نديك من أصل عربي فتح الكون بآلاف الزوجات. في حارتنا ثمة ديك أمي يرأس إحدى الميليشيات، لم يتعلم إلا الغزو وإلا الفتك وإلا زرع حشيش الكيف وتزوير العملات، كان يبيع ثياب أبيه ويرهن خاتمه الزوجية ويسرق حتى أسنان الأموات. في حارة نديك كل مواهبه أن يطلق نار مسدسه الحربي على رأس الكلمات. في حارة نديك عصبي مجنون يخطب يوما كالحجاج ويمشي زهوا كالمأمون، ويصرخ من مئذنة الجامع يا سبحاني يا سبحاني فأنا الدولة والقانون. كيف سيأتي الغيث إلينا؟ كيف سينمو القمح؟ وكيف يفيض علينا الخير وتغمرنا البركات؟ هذا وطن لا يحكمه الله ولكن تحكمه الديك. في بلدتنا يذهب ديك يأتي ديك، والطغيان هو الطغيان، يسقط حكم لينيني يهجم حكم أمريكي، والمسحوق هو الإنسان. حين يمر الديك بسوق القرية مزهوا منفوش الريش، وعلى كتفيه تضيء نياشين التحرير، يصرخ كل دجاج القرية في إعجاب يا سيدنا الديك يا مولانا الديك يا جنرال الجنس ويا فحل الميدان، أنت حبيب ملايين النسوان، هل تحتاج إلى جارية؟ هل تحتاج إلى خادمة؟ هل تحتاج إلى تدليك؟ حين الحاكم سمع القصة أصدر أمرا للسياف بذبح الديك، قال بصوت غاضب: كيف تجرأ ديك من أولاد الحارة أن ينتزع السلطة مني؟ كيف تجرأ هذا الديك
وأنا الواحد دون شريك.